حنا تنلعبوا لروسنا، حنا لعبنا لروسنا، مشينا نصف نهائي كاس العالم، كان يمكن نمشيو للمباراة النهائيه. حنا الخير اللي درناه هو انه حيدنا واحد الحاجز نفسي عند الفراقي، ولاو كلشي غادي دير بحال المغرب، ما كاين مشكل. حنا بغينا انك تدي كاس افريقيا، كانت كبلد افريقي او بلد عربي، ما كاين حتى مشكل، فوز الله يربح. حنا درنا نصف النهائي، دير انت خير منا، ولكن ما تشوفوناش لا كيشتيو دابا انتوما ودخلنا في حسابات والمغرب والمغرب وشي رد البال هذا ولا هذا. حنا ما كنا راضيين حتى شي واحد. حنا العكس من هذا، اننا حيدنا الحاجز النفسي حتى ولاو الناس يقولوا حنا غنديو كاس العالم. دابا حنا لما درنا نصف النهاية وقلنا بغينا يعني ولينا تنقولوا كجمهور بغينا نديو كاس العالم، هذا في حد ذاته راه فوز كبير. راه اللي ما كانش قادر يحل فمه على كاس العالم ولا قادر يهضر ولا قادر يقول بانه انا غندي وانا غندير وانا غندير وانا باغي وانا غنفوز بكاس العالم، شكون اللي خلاك دير هذا الشيء هذا؟ كل تقصى المغرب وتقصى كل شيء في الدور الاول، عمرك ما تهضر على كاس العالم. دابا حيت واحد في الحسابات كاين اللي تيحسبها بهذا الشكل، تيقول انا عندي القاب كثيرة وهذا ما عنده لقب واحد باش الناس انا ندي انا كاس العالم الله يربح، ولكن بدون ما تمسني انا، ما نمسوش بعضياتنا. انا ما عنديش مشكل تفوز كاس العالم، يفوز في افريقيا، كاس تفوز في دول افريقيا، ما كرهش بلادي، ولكن حنا ما تنشوفوش اللي بغى يربح الله يعاونه. حنا اللي بغى يربح العام طويل. اذا الا ربح العام طويل هي غير خلي عليك المغرب، لا حاسب المغرب مع من غيلعب مع من غيطيح، راه ما غيديرش بحال العام اللي فات. شوف فين المشكل اللي عندكم، كل واحد يهضر على راسو على بلادو.